السلام عليكم. فياق بكري بدا مشري. اكيد كلنا كنعرفوا هذه الحكمه وكلنا كنعرفوا الاهميه ديال الفياق بكري، لانه السؤال اللي كيتطرح ديما يعني علاش ما كنقدروش نفيقوا بكري، علاش ما كتقدرش انك يعني تفيق واحد ساعه المكانه قبل الوقت اللي موالف انك تفيق فيه. في حلقه اليوم ما غاديش نجاوب على هذه الاسئله كاملين، ولكن غادي نحاول انني نبارطاجي معكم واحد التجربه اللي جربتها مؤخرا وعطات الاكل ديالها. بحالي بحالك يعني كنت من الناس اللي باغيين يفيقوا يوميا بكري، وقريت واحد المجموعه ديال الكتب ولا لي زارتيكل وشفت واحد المجموعه ديال الفيديوهات ديال انه كيفاش تفيق بكري، لانه كل واحد يعني كيناقش المساله من واحد الزاويه معينه. كاين اللي كيقول لك انك خصك تلعب على لا كاليتي ديال النعاس ديالك وتلعب على النعاس في حد ذاته، يعني امتى تنعس ومعاش انك تفيق. وكاين اللي كيقول لك انك يعني خصك تلعب على البسيشيك ديالك ولا الدوافع ديالك تجاه هذه المساله ديال انك يعني تفيق بكري. واخا جربت هذا الشيء كامل يعني قليل فين كنت كنواظب على هذه المساله، ولكن مؤخرا بالتجربه اللي درت يعني قدرت انني يعني ننجح في هذه المساله، يعني نفيق في واحد التوقيت معين ونواظب عليها لمده اطول، يعني اكثر من داكشي اللي كنت موالف. هذا الشيء كامل درته غير من خلال اني نبدل حاجه وحده او نلعب على حاجه وحده. اشنا هي هذه اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليها في حلقه اليوم. في دراسه دارتها الجمعيه الامريكيه للتدريب والتطوير لقات باللي كاينين واحد المجموعه ديال العوامل الا كانت في الهدف ديالك او لا توفرات في الهدف ديالك كتزاد الاحتماليه ديال النجاح ديالك. فمثلا الا كنتي عارف بالضبط يعني شنو هي لوبجيكتيف ديالك ومحددها مقارنه مع شخص اخر اللي ما عارفش الاهداف ديالو، ما عارفش شنو باغي يدير في حياته ولا في ديك الحاجه اللي خدام عليها، كتزاد النسبه ديال النجاح ديالك 10%. ولا كنتي خديتي وعد بينك وبين راسك باللي هاد لوبجيكتيف اللي حطيتي غادي تخدم عليها ودير فيها النيفور، كتزاد نسبه النجاح ديالك حتى ل 25%. اما الا حددتي واحد ديدلاين وواحد الموعد نهائي باش انك يعني توصل لهذيك لوبجيكتيف ديالك، كتزاد نسبه النجاح ديالك ب 40%. وإلا قدرتي انك يعني تحدد يعني الخطوات باش توصل لهذيك لوبجيكتيف ديالك وحددتي واحد الخطه معينه وعرفتي بالضبط شنو خصك دير وكيفاش غادي توصل لها، نسبه النجاح ديالك عاوتاني كتزاد وكتوصل تقريبا ل 50%. اما الا خديتي وعد مع واحد الشخص اخر اللي انت كتحترمه وكتقدره، بحال مثلا يعني واحد التلميذ خدا وعد مع الاستاذ ديالو باللي هذا العام غادي يوصل لواحد النقطه مزيانه، اولا واحد موظف خدا وعد مع المدير ديالو باللي هذا العام غادي ينجحوا في هذا لوبجيكتيف اولا باللي غادي يجيبوا هذا المارشي، نسبه النجاح ديال هاد الناس هادو كتزاد وكتوصل تقريبا ل 65%. الا انه اكثر او اكبر عامل اللي خلى يعني نسبه النجاح ديال المشاركين في الدراسه تزاد هما الناس يعني اللي خداو واحد الالتزام بينهم وبين شخص اخر. تخيل معايا مثلا واحد الشخص اللي باغي يكسب واحد قصه معينه وكيعرف شخص اخر اللي حتى هو يعني من الطموحات ديالو ولا من الاهداف ديالو انه يكسب قصه، وتلاقاو هاد الناس والتزموا لبعضياتهم باللي فوالا يعني هذا العام غادي يخدموا على هذا لوبجيكتيف اللي مش شحال هادي هما كيأجلوا فيه، وباللي كل واحد فيهم غادي يبدا يكسب في القصه ديالو. والفكره هو انه كل نهار غادي يتواصلوا مع بعضياتهم على اساس انه كل واحد فيهم يقول الاخر فين وصل وشنو دار وشنو هما العراقيل اللي طاح فيهم، طبيعه الحال بتحديد مثلا واحد قدر معين خصو يوصل ليه في ذاك النهار. سو مثلا يحدوا مثلا يعني شحال من صفحه خصهم يكسبوا اولا يحدوا تقريبا يعني شحال من كلمه خصهم يكسبوا ذاك النهار. قال لك الاحتماليه ديال النجاح ديال هاد الناس في هاد لوبجيكتيف هادي ممكن توصل حتى ل 95% او اكثر. وهاد اللقطه هذه هي اللي درنا وهي اللي قدرت تعاونني بزاف باش انني يعني نواظب على الفياق بكري بشكل يومي. التجربه اللي درت هي كانت بسيطه، يعني خديت انا وواحد الصديق ديالي باللي غادي نبداو نفيقوا يوميا مع 6 ديال الصباح، والتزمنا لبعضياتنا باللي يوميا خصنا نبداو نفيقوا مع 6 ديال الصباح. الطريقه كيفاش كتكون هو انه اللي فاق فينا الاول كيصوني على الاخر، الثاني ما عليه انه سواء غير يقطع عليه او لا يجاوبوا في ميساج باللي كون كوا راه فاق. ولكن الطريقه باش كنفاليديو باللي داك النهار راه فاق ولا ما فاقش هو حتى من وراء صلاه الفجر، بحكم انه في هذا الشهر اللي حنا فيه الفجر كيودن تقريبا مع 6 ديال الصباح. دونك من وراء خاص كل واحد فينا يصيفط الاخر ميساج كون كوا مثلا يكتب فيه تقبل الله او لا نهارك مبروك، يعني والاخر خاصو يجاوب، ولا ما جاوبوش اوتوماتيكمون كنعرفوا باللي راه داك السيد راه ما فاقش داك النهار. ولكن ماشي غير التزمنا لبعضياتنا بهذه الطريقه وحددنا المساله، حددنا مع يعني جانب اخر هو يعني انه اي واحد فينا يعني ما قدرش يعني يفيق داك النهار كاينين عواقب غادي يديهم او واحد الغرامه خصو يخلصها. وحددنا هذه الغرامه يعني في 100 درهم، يعني اللي ما فاقش فينا داك النهار غادي يخلص للاخر 100 درهم. الحمد لله يعني من بعد اكثر من 20 يوم قدرنا نفيقوا يوميا باستثناء نهار واحد اللي انا تعطلت فيه، بحكم انه داك النهار يعني ما عرفت كنت نعس يمكن بنهار بزاف، ما دانيش نعس بكري في الصباح، يعني ما قدرش نفيق واخا كان كيصوني التليفون ما قدرت نفيق حتى شي 7:30 يمكن. هذا هو النهار الوحيد اللي تجلس مما تبقى كله فقته. باش يعني نعزز هذه الفكره ونهضروا عليها اكثر غادي نتصل بالصديق ديالي وغادي يحاول يعني بارطاجي معكم يعني تجربه من زاويته يعني الخاصه ويهضر عليها، ومن بعد نكملوا حلقات اليوم. الو
الو فين اخويا؟ بخير؟ واش مراد هاني كلشي بخير؟ هاني كلشي مزيان؟ بخير تسا الله يسلمك بخير الله يحفظك ياك ما قطعناك على شي خدمه ولا شي حاجه؟ لا ما كاين لا خدمه، انا راه كنت خارج صافي. يلا سير على الله. المهم لقيتيني قبيله كنت كنسجل في واحد الفيديو. المهم هذا الفيديو كنهضر فيه على هاد الاكسبيريونس اللي درنا مؤخرا ديال الفياق مع السته ديال الصباح. بغيتك زعما تعطينا الراي ديالك فيها وتبارطاجي مع عباد الله كيفاش دوزتيها. المهم كيف ما قلت لك وكيف ما عرفت انا المشكل ديال الناس عندي دابا اعوام فهمتي. ديما كنحاول نجرب زعما شحال من طريقه وما كيبغيش يتسد ليا فهمتي. واخا كنبقى زعما شويه بشويه كل مثلا كل سيمانه نقص نص ساعه ولا شي لعيبه نرجع زعما بالله نص ساعه شحال. ومع ذلك غير كنوصل الصباح زعما بكري نبدا نرجع ديك السبعه وداك الشيء كيصعب عندي الامور فهمتي. وهذا الشيء اللي درنا انا وياك بحال قلتي ينقص ليا داك الشيء كامل جا من الاخر فهمتي. من الاخر وداك الشيء دارت من النهار الاول طاق مزيان فهمتي. شنو هي التجربه اللي درنا؟ يعني عندنا درنا بحال المهم واحد كيخصي بحال قلتي ينوض الاخر ولا ما دارش داك الشيء راه كيخلص. ايوا صافي. ومهم ديك السيمانه الاولى المهم نقولك شويه داك الشيء ما عادي. اما دابا كنحس به ساهل بزاف مابقاش عندي كاع مشكل مره. اوكي فهمتي. شحال تقريبا دابا حنا باش بدينا الاكسبيريونس؟ دابا قريبه 3 سيمانات. اوكي. المهم ابار هاد الجانب ديال انه قدرتي انك يعني تفيق يوميا، شنو هما الحوايج اخرين ولا لي زيفي ديال هاد المساله ديال انك وليتي تفيق بكري على الحوايج اخرين اللي كدير في حياتك اون جينيرال؟ تقريبا كلشي الصراحه من ولينا المهم على راسي وليت كنفيق بكري ولا عندي النهار طويل بزاف وبالاخص الصباح ديك الصباح كندير فيه داكشي اللي كنت ما نقدرش نديرو في النهار كامل. كنوصل تقريبا ديك 12 كنكون تقريبا ثالث الخدمه فهمتي. ممكن كنت كندير قبل فهمت. انا كنخدم في العشيه ولكن الخدمه اللي كنت كندير قبل من الناس زعما قبل ما ولينا نفيقوا كنديرها دابا قبل 12 وهادشي. ولي زعما كيبقى عندي الوقت نمشي للعصار وكيبقى عندي حتى الوقت انني ناكل لي غوبا كاملين. يعني تقريبا كلشي تبدل فهمت. دابا الفكره هنا حيت اللي هنا اللي خلى هذه المساله تنجح هو القضيه ديال انك يعني كتلتزم مع واحد الشخص على هذيك لوبجيكتيف. ودابا هذه القضيه واش كتبان لك انك يعني مثلا جيتي تطبقها في شي اوبجيكتيف اخرى ممكن تصدق؟ ممكن تصدق. وهذه اللي وليت دابا غنفكر فيها بزاف. المهم اي اوبجيكتيف باغي نديرو الا زعما ممكن دير فيها القضيه هو اول خيار غادي نديرو فهمت. مزيان كيسهل عليك كلشي كيسهل عليك الطريق كامله فهمت. انا ما كنتش كنظن زعما غتصدق لهاد الدرجه حيت داكشي والله زعما من النهار الاول فهمتي. مثلا قاري عندك امتحان مثلا شي حاجه ما تفيقش فهمت. فعلا غتفيق منك يعني هي دي اسهل حاجه. المهم انا في نظري هذه اي حاجه نبغي نديرها من بعد وباغي نديرها حتى في لاصال نشوف مع شي واحد ولا شي حاجه. المهم غنديرها بشحال من حاجه. اول حاجه نفكر فيها هي ممكن قلت حتى للدراري زعما صحابي. المهم السيمانه الاولى قلتها لهم وشي جوج داروا تما بيناتهم وقال لك هي غادا معاهم مزيان. هما جوج ساكنين مع بعضياتهم كريم جوج وداروا مع بعض داروا 7 وقال لك غادا معاهم مزيان صراحه. مزيان يعني هذه خدامه فهمتي طريقه خدامه بزاف. اوكي يلا بلا ما نشدوك بزاف ونشكروك بزاف امورا. واخا خويا يلا تهنا في راسك ونهارك مبروك خويا. الله يبارك فيك خويا. فوالا يعني مراد حاول انه يعني بارطاجي ليكسبيريونس من جهته. نتمنى انه كل واحد يعني شاف هذا الفيديو يحاول انه يجرب هذه القضيه وكون متاكد انه الا مشيتي درتي هذه القضيه يعني من غدا نضمن لك واحد النسبه ديال 95% انك غادي ديرها الا ما واظبتيش عليها توصل بها حتى ل 100%. دونك الا بغيتي تفيق بكري وتلتزم بهذه المساله شوف لك واحد الشخص اللي هو اصلا مهتم بنفس القضيه وكتحترمه وحاول انك يعني تلتزم انت وياه وحدوا يعني واحد لي كونسيكونس لديك الحاجه. يعني الا ما دارتش شنو غادي يوقع وهل
العواقب ديالها. مساله اخرى يعني اللي هي بسيشيك في البدايه بحال ما هكا، حاول انك يعني تاخذ واحد البرا بحال ما هكا وتكتب فيها السميه ديال هذاك الشخص ودير فيها داك المبلغ المالي، باش انه يعني في البدايه ما تجي تقول راسك لا فوالا راه غادي نبداو ومهم غادي نعطي مثلا 100 درهم، ما تقولش غير بينك وبين راسك، ولكن جسدها نيس بهذه الطريقه يعني غادي امن بها العقل ديالك وغادي يشوفها. حاول ديرها غير في البدايه بحال ما هكا، غير ديك 3 ايام ولا 4 ايام ولا 5 ايام الاولى بما العقل ديالك فريمون خدا هذه المساله وسيريو، ومن بعد اكيد راه غادي يقدر هذه القضيه. حتى لهنا ما بقى لي غنقول لكم السلام عليكم. لا عندك اي استفسار، عندك اي ملاحظه، او لا قدرتي يعني تجرب هذه المساله، حاول انك يعني تبارطاجي معنا يعني النتائج ديالها وفين وصلتي فيها، وحتى حنا يعني نقدروا يعني تقدر تلقى شي واحد اللي فوالا يشجعك لهذه المساله ويدير معك السويفي. حتى لهنا ما بقى لي غنقول لك السلام عليكم، وميعادنا الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.